بسم الله الرحمن الرحيم، حياكم الله جميعا. اليوم ضيفنا البروفيسور أحمد العمار، استشاري جراحات مجرى الهواء، استشاري متخصص الأطفال. أهلا وسهلا دكتور أحمد. الله يحييك يا دكتور محمد، واسعد بلقائك ولقاء متابعينك. يا أهلا وسهلا يا دكتور. بروف أحمد، وش أهم أسباب الشخير لدى الأطفال؟ عند الأطفال هو أهم المسببات هو تضخم اللحمي وتضخم اللوز. كثير من الناس طبعا أو من الآباء والأمهات يركزون على اللحمية، تضخم اللحمية، لكن المشكلة دائما يعني عند نسبة من الأطفال تكون مختلطة ترى بين اللوز واللحمية. اللوز دائما الناس يتعجبون إذا ذكر أن اللوز تسوي نفس مشكلة اللحمية اللي هي الشخير وفتح الفم، لكنها فعلا هي عامل من العوامل المهمة في المجرى النفس. إذا تضخمت تسوي نفس إشكالية اللحمية. بروف أحمد، أسباب الشخير للكبار؟ عند الكبار الشخير غالبا يكون أكثر تعقيد من الصغار. يعني الصغار زي ما ذكرنا يكون لوز ولحمية، عند الكبار لا، المناطق اللي مشمولة اللي ممكن تؤدي إلى الشخير، أو عند بعض الناس ممكن تكون أكثر من شخير، تقطع نفس وانخناقات أثناء النوم. هذه المناطق تكون عادة أكثر من مستوى في المجرى النفس. إن أمكن يا دكتور محمد تقرب معي الصورة هنا، المناطق اللي غالبا ممكن تسبب الشخير عند الكبار أو تقطع النفس ممكن تكون في تجويف الأنف نفسه، ممكن تكون في اللهات، ارتخاء في اللهات أو انجذاب للهات، بعض الأحيان انجذاب للجدار الجانبي للبلعوم، بعض الأحيان اللوزتين ممكن أنها تكون متضخمة، ممكن أنها تجي في مجرى النفس. بعض الأحيان المنطقة الخلفية من اللسان، قاع اللسان ينحدر إلى الخلف فيسد المجرى حق النفس فيظهر الشخير. بعض الأحيان اللسان وقد يكون السبب في لسان المزمار اللي ينحدر إلى الخلف وينجذب إلى الخلف فيسد المجرى. فكل المناطق هذه عند الكبار مناطق مسببة للشخير. في نسبة كبيرة من الكبار قد تكون المشكلة مختلطة، بأكثر من مستوى، بعض الأحيان في الأنف وفي البلعوم الأنفي أو في البلعوم الفمي أو في قاع اللسان أو في اللسان المزمار، فممكن تكون أكثر من منطقة مسببة للشخير وانقطاع النفس عندهم. بروف أحمد، وش خطوات التقييم والعلاج لانقطاع النفس والشخير؟ بالنسبة للتقييم عند الكبار طبعا بشكل عام عند المرضى طبعا أخذ التاريخ المرضي بشكل دقيق، وفحص المجرى وفحص الأنف والبلعوم والممكن البلعوم السفلي. قد نستعمل الفحص، نستعمل المنظار، طبعا المريض يكون صاحي نستعمل المنظار فيه. الناس اللي يكون عندهم المشكلة واضحة اللي هي فيها قد شخير وتقطع في النفس، في الغالب نحتاج إلى دراسة النوم. جزء من التقييم هو دراسة النوم. دراسة النوم مهمة جدا، لأنها أثناء دراسة النوم يدخل المريض في المستشفى وينام ليلة في المركز، ويتم تقييم عدد مرات تقطع النفس، تركيز الأكسجين، ضغط الدم، مراقبة القلب، مراقبة الجهاز العصبي عند المريض. بالنسبة للكبار الأشياء المتاحة لمن يعاني من الشخير وتقطع النفس يعتمد على شدة المشكلة. قد يكون في البدايات قد يكون أشياء بسيطة ممكن يسويها المريض، ممكن تكون صعبة عليه بعض الأحيان، اللي مثلا تنزيل الوزن، التحكم، الارتجاع. هذه من الأشياء اللي ممكن أنها تساعد. عند بعض المرضى اللي يعانون من التقطع قد يكون يلجأ إلى جهاز دفع الهواء السي باب، وهذا من الأشياء الأولية اللي تعطى للمريض. فإذا استجاب المريض للأشياء هذول ممكن يساعده بشكل كبير ويستغني عن التدخلات الأخرى. المرضى اللي ما يستطيعوا ما يتحسنون بالتدخلات البسيطة هذه أو بالسي باب اللي هو جهاز دفع الهواء، قد تطرح التدخلات الجراحية ونتكلم فيها التدخلات الجراحية. الحلول الجراحية إذا ما استجاب المريض للجهاز دفع الهواء أو ما كان مناسب له، ما يرتاح على الجهاز، نلجأ للحلول الجراحية. الحلول الجراحية طبعا اختيار نوعية الجراحة طبعا لازم يكون مقنن، والتقنين يكون على أساس دراسة المجرى النفس وقت النوم، وقت التخدير شبيه بالنوم يكون، ويمر المنظار المرن ويقيم الأنف والبلعوم الأنفي والبلعوم الفمي والمنطقة حق الحنجرة، يشاف وش المنطقة اللي فيها انكباس المجرى حق النفس، وعلى أساسها يتم التدخل. فما تكون عشوائية، لازم يكون مقنن حسب الأشياء اللي يصير فيها الانغلاق وقت النوم.
فإذا تم تحديد المنطقة يتم التدخل. طبعا في تدخلات متعددة ممكن نتكلم فيها احنا. الخيارات الجراحية برف. الخيارات طبعا إذا حددناها بالمنظار بوقت اللي شبيه النوم، التخدير اللي مشابه للنوم، فعندنا طبعا حسب المنطقة اللي يتم فيها الانغلاق. إذا كان على مستوى الأنف فممكن في تدخلات متعددة على مستوى الأنف، قد تكون تعديل حاجز أو تصغير قرنيات أو ما شابه ذلك. بعض الأحيان إذا كان في اللهات ممكن يكون تقصير اللهات. بعض الأحيان إذا كان في انكباس في البلعوم ممكن يكون عمليات توسيع البلعوم ممكن تجرى. بعض الأحيان إزالة اللوز أو مثلا إزالة جزء من الجزء الخلفي للسان قد يكون يجرى، أو تثبيت لسان المزمار. هذه العمليات الجراحية بشكل مختصر يعني. طيب بروف، إذا كان في منطقتين انسداد تفضل أنها تكون بعملية واحدة ولا عمليات منفصلة؟ بالضبط، يعني هو كثير من الأوقات ممكن أنها تكون عند الكبار تحديدا قد يكون التدخل بأكثر من مستوى، في الغالب يعني يحتاج أكثر من مستوى. بروف أحمد، رسالة أخيرة للمرضى الشخير وانقطاع النفس. يعني بالنسبة للشخير وتقطع النفس هي مشكلة يعني قد يعاني منها الكثير، لكن يعني ما تكون عند كثير من الناس، ما يعني يكون المريض ما ينتبه لها وما يعي لها أهمية كبيرة، مع العلم أن لها تأثيرات يعني كثيرة على الجسم، منها ارتفاع الضغط، وممكن يكون عدم التحكم بالسكر، وممكن لها أو مشاكل في القلب، فلها يعني تعقيدات يعني قد تترتب عليها. فإذا وجد شك أو مثلا ذكر للشخص أنه عنده ملاحظات، الأفضل أنه يراجع طبيب، وممكن أنه يتسوى له دراسة النوم، ممكن على أساسها يأخذ شيء ممكن يريحه يعني ويخلصوا من الإشكاليات هذه كلها بعون الله إن شاء الله. الله يعطيك العافية بروف، ما قصرت، وشكرا جدا على وقتك وإتاحة الفرصة. ساعة مباركة وسعدنا بمقابلتك يا دكتور محمد. الله يجزاك خير.